اليوم رايحين اني وسكور، عندي امتحان دور ثاني واريد يغششني بالسماعه. ولك اليوم اذا ما اخلي معدلك 101 اطلع كواد. لك اي سؤال صعب مباشرة اريدك بسرعة ترد لي الجواب. ولك ابن الشاولي روح ادخل وفكر باقسام الطبية، لا تخاف معدلك مضمون انت بامانتي. شباب هسه راح تتوزع الاسئلة، واذا سهلة حتى غش ما اغش، بس اذا صعبة لازم اشغل سماعاتي المحيطيه حتى اترو، ما مشتري مثلهن. ولك سكور منين ما التفت صعبة، رد لي السؤال الاول بسرعة، ما دام المدرس طلع برا استعجل شوي مو تصير فاهي. شباب هذا الفرخ صار له ساعة صاير حشاش براسي ويحشش علي ويكلي، هذا وجهك لو صرم مال النعامه دخيل الكعبة، اليوم احطه برقبتي. ولك سكور وينك ابن الكواد ما تحكي، اريد السؤال الاول مو راح تلاص عليه وينشعل ابيه ويرجع المدرس ابن العفطيه. ولك سكور وينك ابن الكواد ما تحكي، اريد السؤال الاول مو راح تلاص عليه وينشعل ابيه ويرجع المدرس ابن العفطيه. من شاي تحجي ولك؟ شاي احكي وي ضمير النايم عاتب بي لان ما قريت وانت باقي تفتر على راسي، ادري بيك عينك علي هاك حتى ما امتحن.